بون كما قلت لكم في الدرس اللي فات غادي نشوفوا في هذا الدرس هذا اول تي بي ترافو براتيك نورمالمون بالنسبه للسي شارب غادي ناخذوا في هذا الفيديو هذا كومون رياليزي une petite application qui fait la somme de deux nombres. Du coup غادي نرجع l'exemple اللي فات الحصه اللي فاتت كنا سميناها somme de deux nombres je pense oui. une fois نكليكي عليه هو اوتوماتيكمون بدا الا بغينا نلقاو فين فيجوال ستوديو اون جينيرال فين تي سوفغاردي ou bien فين تي اونجستري لي بروجي غادي نلقاو في دوكيمون غادي نلقاو اوتوماتيكمون تيكريي لينا un dossier pour le nom de la version de Windows que j'ai installé ou bien de Visual Studio que j'ai déjà installé. Par exemple ici c'est 2013. Donc double-clic, un autre dossier le project normalement. Et هنايا غادي نلقى les noms ديال les projets. هنا c'est une liste ديال les projets, ce sont des dossiers ديال les projets اللي déjà créés à l'aide ديال هاد Visual Studio. C# ou bien en général c'est كان C# ولا كان Visual Basic. المهم en général تنلقى les dossiers ديال les projets ديالنا. Le 33 c'est hier, oui. Dis-moi le 1.4, c'est très bien, c'est bon. Bon, يا إما أنني نكليك هنا دوبل كليك ونفتحو من هنا، يا إما الطريقة اللي درت بعدا إلا درت دوبل كليك هنا. بون إلا كنت مثلا بغيت ناخد هاد الدوسي نفتحو في ان اوتر بوست، يسوفي أنني ناخد هذا كامل الدوسي كامل، ماشي نفتحو ناخد فيشي، نو راه ماشي يخدم. خصني انني ناخذ لو دوسي كامل، يا اما بديك الطريقه اونفويي فيغ الا كانت عندي اليو اس بي او بيان كوبي كولي سي بون. بون انا ماشي هاد الطريقه هذه اللي درت، الطريقه اللي درت هي انني جيت المني نورمالمون ديماري. هنا في الويندوز كان واحد لوبسيون تعطيني دائما لي ديرني بروجي يوتيليزي واللي هما اللي بيان يوتيليزي ولا اللي تفتحوا اخر مره. دونك سي ليستوريك. بون دابخي هضرنا الحصه اللي فايته على هاد الانترفاس، قلنا ليسباس دو ترافاي او ما يسمى ب زون دو ترافاي وي بواط اوتي. لو بواط اوتي نورمالمون قلنا غادي نلقاو فيها لي بوطون لي تشيك بوكس لي راديو بوطون. حنا غادي نعرفوا هاد لا بليبار في هاد لي سيونس اللي جايين ولا في هاد الفيديوهات اللي جايين ان شاء الله غادي نعرفوا اكوا سا سير هاد البطا اوتيل ولا هاد لي كونترول. بون بالنسبه للفيجوال ستوديو تياخد واحد شويه د الوقت باش يتفتح، حيت نورمالمون هنا راه ديجا هضرنا على لا رام كيفاش تفتحوا البروغرام وكيفاش تقراو مباشر من لا رام. هضرنا على كوا دوطخ ليكسبلوراتور دو سوليسيون، قلنا كاع لي فيشي ولا لي فورمولير ديالنا. هذا سي ان فورمولير، دونك سي ان فورمولير. دونك لي فورمولير ديالنا و بيان لي كلاس ديالنا غادي نبقاو نشوفوهم في هاد لابارتي وفي هاد لا زون. وهضرنا على لي بروبريتي. اوكي سي تري بيان. بون الا خدينا مثلا لاحظوا معايا هذا راه سؤال، انا غادي نعاونكم شويه. هذا كيستيون، حيت في واحد الكيستيون غادي يجيكم فاش نقول لكم اون فوا تنكليكي على مثلا واحد البوطون، هادو تيتسموا دي بروبريتي ديال البوطون خاصين بالبوطون. لاحظوا معايا هنا بوطون 1 اون فوا نكليكي على فورم او بيان الفورمولير ديالنا سميتو فورم دونك تيعطيني دونك لي بروبريتي سا شونج نورمالمون على حسب الفورمولير اللي انا مسيليكسيوني. كنت انا مسيليكسيوني باغ اكزومبل البوطون غادي يعطيني بوطون. الا لاحظتوا معايا هنا اون فوا كليكيت على البوطون نقد نجي نشونجي لو نيم. هنا كاين الاغلبيه ديال لي ستاجير ما تيفرقوش ما بين لو نيم وما بين لو تكست. اوكي بون قاعده بالنسبه لو نيم غادي نشونجيه مثلا نسميه مثلا حيت هنا لاحظوا معايا هنا هادو دي بوطون، مثلا هذا بوطون 1 اون فوا كليكيت نلقى بوطون 6 بوطون 3 بوطون 5. فاش غادي نجي لابارتي كود غادي نبغي مثلا اكزيكوتي واحد ليفينمون بيان جو دوا باغ اكزومبل مانيبيلي مثلا واحد البوطون، ما غاديش نعرف انا هذا البوطون انت شنو سميتو. باغ كونطر الا سميتو هنا جيت لهنا وكليكيت وي جو كليك ici نكليكي على البوطون ونجي لو نيم وي يلا جيت لو نيم وسميتو مثلا بوطون نيم 1
عندي مثلا بلس باغ اكزومبل هادي غادي نسميها مثلا بوطون بلس. ça veut dire quoi بلس؟ هادي ou bien la somme اللي تدير لا somme. جينا مثلا نسميها في لا somme. يعني هنا حتى في لا مانيبيلاسيون في الكود فاش نقول ليه باغ اكزومبل بوطون نورمالمون مغاديش نعرف ال1 و 3 و 4 شكون فيهم. باغ اكزومبل الا بغيت ناكسيدي ولا نورمالمون نخدم نمانيبيلي ديك البلس غادي نجي باغ اكزومبل غادي نقول لها هيا فين هي بوطون بلس جو بونس با بوطون دو باز غادي نمسح هادي ونسميها بلس. وي سا مارش بوين. اوكي المهم ما غاديش نهضر انا دابا على لي زيفيرمون لي بروبريتي هذه كفكره حيت السؤال غادي يقول لكم سيتيو 3. لاحظوا معايا الجواب هو هذا ديال واحد الكيستيون غادي يجي من بعد غادي نصيفطو لكم في واحد الفورم فورم جوجل فورمز سوغا نوتي داك الكيستيونير غادي يكون من نوتي او بيان نوتي سير 10. il faut valider normalement les questions هو غادي يعطيكم لا نوت اوتوماتيكمون يعطيكم لا نوت ديالكم سور بلاس. بون الى لاحظتوا معايا هنا هادو سون دي بروبريتي. كاين لا بروبريتي نيم بروبريتي تكست. ça veut dire quoi la propriété texte؟ la propriété texte هي اي حاجه كتبتها في لا بروبريتي تكست تتبان. مثلا نقول ليه somme دونك هنا تتبان ليوتيليزاتور لا somme. اي حاجه كتبت في لا بروبريتي تكست تتبان ليوتيليزاتور. باغ كونطر اي حاجه كتبتها في لا بروبريتي نيم تنخدم بها في الكود في لا بارتي كود en tant que programmeur ou bien développeur. c'est bon pour l'instant, c'est bon. Du coup quoi d'autre? oui text align هي واحد لا بروبريتي اخرى. bon il y a un problème ici. les applications de bureau doivent accepter toutes les améliorations d'action. ok c'est pas grave, c'est pas la peine. ما عليناش غادي نعاود نكليك ونشوف هادشي شنو تيقول. بون وي رايت تيقول لنا ميدل رايت. هنا تيعطيني l'alignement du texte normalement. اوكي بون هاد هما ثلاثه ديال لي بروبريتي اللي خصكم تعقلوا عليهم بالنسبه للبوطون حيت راه ديجا سيتون واحد ليكزيرسيس لا نصيفط لكم. اوكي pour faire maintenant la somme de deux nombres je dois par exemple effacer tout ça. je sélectionne tout effacer. غادي نحاول انني نصاوب واحد الانترفاس très simple pour comprendre les choses comment ça se passe. غادي ناخذ واحد البوطون اوكي غادي ندير فيه par exemple somme اللي هو بلس. بون غادي ناخذ ان autre بوطون غادي نسميه CTRL C CTRL V. soit انني تنسيليكسيون تندير CTRL C CTRL V ou bien تندير par exemple الله اكبر بون ابري فاش وقفت درت بوز كملت هاد لي بوطون هادو بون بنفس الطريقه. يا اما تنكليكي تنقلب انا على لي بوطون بين تندير كونترول سي كونترول في ديجا تري سامبل. شونجيت لو تكست ديالهم كل واحد شونجيت التكست. دونك تنسيليكسيوني نورمالمون بروبريتي اللي هي باش نشونجي لا طاي ديال البوليس. غادي نختار باغ اكزومبل هنا غرا باش يبان شويه نورمالمون شنو مكتوب. سي تري بيان. هنا غادي نحتاجو لي زون دو تكست فين غادي يكتب لوتيليزاتور الارقام اللي بغا يدير لهم باغ اكزومبل لا سون. دونك انا يا اما انني غادي نديفيلي هاد لا باغ دو ديفيلمون ونقلب على تكست بوكس. بعد هاد لي كونترول هادي سون كلاسي بار اوردر الفابيتيك. بون دوبل كليك ندير كونترول سي كونترول في وغادي نزيد وحده اخرى فين غادي نحط الريزلت. سي بون. بعدا قبل ما ننسى تنشكر الاخ نبيل على اللين اللي صيفط ليا على كامتازيا. بون هنا لابيل ما ننساوش عاوتاني لي لابيل. دونك لابيل الاولاني لابيل هادي لابيل هادو بور انديكي لو تيتر. ça veut dire quoi هاد تكست بوكس ديال لاش غتصلح. مثلا هنا غادي نقول ليه باغ اكزومبل هنا il faut cliquer je dois normalement changer texte box نسميها nombre 1. ici c'est quoi bon excuse-moi c'est nombre 2. في الفيديو الاولانيين كنت نحاول انني ما نفوتش 12 دقيقه
بار كونطخ في هاد لي فيديوهات ديال البراتيك باش نعطي شويه ونشرح مزيان غادي نخليه بار اكزومبل انه يفوت ماكسيموم 20 مينيت اكسيتيرا 25 مينيت. بون هنا غادي يسمى ريزولتا. Ça veut dire quoi? Ça veut dire ان l'utilisateur غادي يكتب الرقم الاول الرقم الثاني وان فو يكليكي على لا سوم خصو يكتب الرقم تعطينا الريزلتا هنا. اوكي سي بون. غادي ناخد هادي دونك هنا لاحظوا معايا ان فو نكليكي هادي تعطيني تكست بوكس 1 هادي تكست بوكس 2 تكست بوكس 3. هنا غادي نحاول انني نشونجي النيم ديالهم ما نخلاش تكست بوكس 1. علاش؟ كيفاش غادي نخدم بالكود ما غاديش نبقى مانيبيلي انا لي تكست بوكس كوم تكست بوكس 1 نو. من الاحسن انني نسميها txt nb1. ça veut dire quoi? ça veut dire انها تكست نومبر 1. هذه غادي نمانيبيلي على اساس انها txt nb2 وهذه غادي نمانيبيلي على اساس txt nb3. نو سمحوا لي txt اسمها ريزولتا من ايفيتا ندير لي زاكسون. سي بون واخا نبغي ندير لي زاكسون هنا ما غاديش اكسبتيهم ليا ريزولتا l'erreur donc دوزها normalement c'est mieux انني éviter انني ندير لي زاكسيون. je pense les caractères spéciaux. شوف وي bon résultat. bon le cours c'est programmation événementielle. ça veut dire quoi événementiel؟ يعني باش نتيستي هاد l'application est-ce que ça marche bien ou non je dois cliquer normalement هنا على واحد البوطون اللي هو ديماري تيعطيني واحد شنو نسميوه مثلا واحد الاوبسيون انني نتيستي لابليكاسيون الكود ديالي اسكو سا مارش بيان او نو. bon l'utilisateur doit normalement saisir ou bien entrer un nombre quelconque deuxième nombre. une fois il cliquer على bouton plus normalement le résultat doit s'afficher ici. ça marche? c'est bon. هنا فوقاش الريزلتا غادي تبان هنا العكس ديال البروغراماسيون ستركتوري اللي كنا شفنا في سي. يعني فاش تندير ليكزيكسيون تيكزيكوتا لين باغ لين من ديبي جيسكا لا فان. هنا لا هنا لو كود او بيان لو بروغرام نورمالمون تيكزيكوتا سولون واحد ليفينمون ايفينمونسيال. يعني ليفينمون كليك اين فوا نكليكي على البوطون او بيان كليكي على هذا البوطون او بيان دوبل كليك او بيان اوكي. هنا غادي نهضروا غير على ليفينمون كليك من بعد غادي نهضروا على دوطخ ايفينمون حيت كاين كليك ماوس داون ماوس اب ماوس اوفر اكسيتيرا. و البوطون فيرمي نورمالمون هاد الفورميلير او بيان لابليكاسيون دو فير فيرمي نورمالمون فوقاش فاش نكليكيو على بوطون فيرمي. بور لانستون جي كليك ايسي سي بون. بون pour exécuter le code après le clic à la plus il faut faire double clic ici. il faut dire double clic. je dois faire un zoom باش يبان لكم مزيان 150. je dois normalement ici normalement تنبرك على هادو pour cacher normalement pour cacher هاد les espaces هادو. دونك لاحظوا معايا هنا bouton 1 clic. ça veut dire quoi bouton 1؟ ça veut dire هاد البوطون هادي في الاول حيت انا ما شونجيتش لو نيم ولكن ان فوا ندير دوبل كليك هنا غادي تعطيني بوطون 2 كليك. ça veut dire quoi c'est le bouton 2. bon وي ما شونجيتش لو نيم ديال لي بوطون عليها هذا عطاني بوطون 1 كليك. سي بون بوطون 1 كليك ça veut dire quoi؟ ça veut dire شنو بغيتي يوقع فاش غادي تكليكي على بوطون 1. دونك نورمالمون je dois récupérer quoi؟ le contenu. لاحظوا معايا شنو بغينا نديرو بغينا اننا نديرو ريزلتا يعني لا صوم. هنا في هاد لابارتي هادي بغيت ندير لا صوم ديال العدد الاول مع العدد الثاني. العدد الاول فين تيتكتب في ديك تكست بوكس الاولانيه اللي عطيناها واحد السميه ديال txt nb1 txt nb2. دونك ça veut dire quoi هنا غادي نقول ليه txt résultat.text يعني الكونتوني ديالها يعني لو تكست ديالها يبان فيه كوا لا صوم ديال txt nb1.text. داكشي اللي غادي يكتب لوتيليزاتور نورمالمون لو تكست اللي غادي يكتب لوتيليزاتور في txt nb1 زيدو على txt nb2.text بوان فيرغول. صافي دير كوا انا شنو قلت ليه الكونتون ديال التكست بوكس 2 زيدو على التكست بوكس نيميرو 1 من بعد ما دير ليهم لا صوم حطهم ليا في txt ريزولتا. غير هنا كما اتفقنا ديجا في الالغوريثم راه ما تيديرش لا صوم ايفي تيدير الكونكاتيناسيون. حنا غادي نتيستيو ونشوفو.
اوكي فاش غادي ندير باغ اكزومبل 15 وغادي ندير في النومبر دو 5 وغادي نمشي ندير هنا بلس نورمالمون لا بليبار غادي يقول لك يعطيني 20 هو غادي يعطيني 155 علاش حيت بالنسبه للسي شارب الكونتوني نورمالمون ديال اكسكيوز موا الكونتوني ديال نورمالمون تكست بوكس بالنسبه بعدا نقراو هذا الكود تكست بوكس ان بي 1.text هو هذا الكونتوني ديال تكست بوكس 1 زائد الكونتوني ديال تكست بوكس نيميرو 2 وهذا الكونتوني حيت هذه سميتها تكست بوكس نيميرو 2 ان بي 2 هذه سميتها تي اكس تي ان بي 1 بوان تكست هو 15 اللي مكتوب فيها 15 بوان تكست ديال هذه هي 5 درنا لهم لا سوم حطيناهم في ريزلتا سي بون حنا عارفين انه السي شارب تيريكوبيري الكونتوني ديال تكست بوكس وتيحولها اوتوماتيكمون ان سترينغ يعني شاند كاركتير اللي غادي نقولوا ليه حنا هو اننا فاش نكليكيو على البلس اول حاجه غادي ريكوبيري هاد الكونتوني ديال الفاريابل وغادي يحولها لانت وريكوبيري هاد الكونتوني سمحوا لي ريكوبيري الكونتوني ديال زون دو تكست يحولها لانت ونحطوها في ان فاريابل نريكوبيري اوسي الكونتوني ديال تكست بوكس 2 نحولهم لانت ندير لهم لا سوم ونافيشيوهم في ريزلتا بون غادي نجي لهنا je vais déclarer deux int n1 n2 je peux déclarer مثلا résultat mais c'est pas la peine اوكي نمينيميزي نورمالمون راه ديجا هضرنا نقولوا قلنا نحاولوا اننا ما نكثروش في لي فاريابل بون كومون ريكوبيري لو كونتوني ديال تكست بوكس من بعد ما نحولوا الانت نقول ليه n1 égale convert donc c'est majuscule point to int 32 من بعد غنشرح لكم الفرق ما بين غادي يكون عندي فيديو خاص بالنسبه لهاد لي تيب دو فاريابل كاين لا ديفرونس انتر int 16 int 32 int 64 integer single etc décimal double c'est bon to int الكونتوني دو كوا ديال التكست بوكس الاولانيه كنترول x je dois ici plus non c'est pas plus normalement نريكوبيري الثانيه هادشي كامل فين تنديرو تنكتبو لداخل ديال هاد لي زاكولات ديال المن هادي سيت اون بروسيدور فويد يعني الكليك ديال البوطون شنو غادي يوقع غادي كري دي فاريابل غادي كونفيرتيهم اكسيتيرا بون int 1 non pour l'instant c'est int 2 égale même code غير الكونتوني دو كوا ديال تكست بوكس 2 سي بون لاحظوا معايا شنو درنا هنا ديكلارينا دو فاريابل ريكوبيرينا الكونتوني ديال تكست بوكس من بعد ما حولناه لانت 16 سمحوا لي الانت 32 يعني حولناه لانت 32 هنا نفس العمليه ريكوبيرينا الكونتوني ديال تكست بوكس 2 من بعد ما حولناه لانت وحطيناه في الفاريابل هنا عطاني واحد ليرور une fois ندوز لا سوري تيقول لك لو نون تكست نيكزيست با دونك الا درت شنو غتعطيني دونك غتعطيني تي اكس تي ان ان مينيسكيل ما كتبتهاش ماجيسكيل سي با اوكي ماشي مشكل بون هنا شنو غادي نقول ليه من بعد ما ريكوبيريت لي فاريابل اسمحوا لي لي دوني لي فالور بجوج وحولتهم للانت حطيتهم في دي فاريابل هنا غادي نافيشي ليه لا سوم ديال ان 1 بلس ان 2 هما هاد لي فاريابل غير انا غادي يفطر ليا يقول لك ما يمكنش انني سمحوا لي ماشي ان 1 ان 2 تيقول لنا امبوسيبل مثلا دو كوا امبوسيبل دو كونفيرتير امبليسيتمون لو تيب انت اون سترينغ حيت هنا بالنسبه للريزلتا بوان تكست تاكسبتي لينا غير لو تيب سترينغ وهنا تنحاول انني ندير لو تيب انت يعني شنو خصني نقول ليه خصني نقول ليه من بعد ما دير لا سوم الاقواس يعني يعني القوه تنقولوا دير لا سوم من بعد ما دير لا سوم حول لينا السترينغ الفكره سهله هو انني ريكوبيريت لي سترينغ الانت درت ليهم لا سوم ومن بعد حولته للسترينغ اللي هو شاند كاركتير باش نافيشيه في التكست بون الى درت 15 5 دابا ما غاديش يعطينا 20 غادي يعطينا سمعني ما غاديش يعطينا 155 يعطينا 20 وي تو سامبلومون بون غادي يبقى كوم اكزرسيس دونك غادي نصيفط لكم كيستيونير اللي تجاوبوا عليه باش فهمتوا نورمالمون بالشرح ثاني حاجه غنعطيكم اكزرسيس هو نتوما غادي تعطيوني الكود تكتبوا لي الكود
غتكتبوا لي غير في ورقه، صيفطوا لي بار واتساب بار ايميل، ما تيهمنيش فيما بغيتو. دونك غتعطيوني الكود. هذا الكود ديال اش؟ هذا سي لو كود ديال بوطون بلس. نتوما غتعطيوني الكود ديال ديفيزي، ملتيبليكاسيون، سوستراكسيون. غنخدم معكم لي كود ديال فيدي اي فيرمي. لاحظوا معايا من بعد في الفيديو الاخرين اللي جايين ان شاء الله غادي نمنعوا على ليوتيليزاتور انه يشونجي الريزولتا. بون بالنسبه للبوطون فيدي، صافي دير كوا فيدي؟ اون فوا نكليكي تفيداو لي هاد لي زون دو تكست كاملين وتحط لي الكرسور في التكست بوكس الاولانيه. بون جو دوا كليكي سي دوبل كليك تيدخلني البوطون 5 اللي تنقول ليه تي اكس تي nombre 1 point clear ou bien txt nombre de points نقدر ندير clear ça marche ou bien نقول ليه text est égal نوضع نستخدمو بأي وحدة من هادو، يا إما هادي يا إما هادي، وأنا جو بريفير أنني دائما كنستعمل clear. بون txt résultat point clear c'est très bien. لاحظوا معايا هنا بالنسبة نكتب نامبورت كوا بلس اون فوا ندير فيدي تيفيداو لي زون دو تكست، ولكن خص الكرسور يتحط هنا. بون نوقف البوست. بون باش كما قلنا الكرسور العملية الكرسور دونك طون واحد دقيقة، بغينا الكرسور انه يتحط هنا، يعني فاش ندير فيدي يتفيداو ليا وتحت الكرسور باش لوتيليزاتور باغ اكزومبل يطابي ولا يسيزي دوطخ نومبر. سي بون قلنا فاش نكليكي على فيدي لوتيليزاتور فاش غادي يسيزي باغ اكزومبل دي دوني ويكليكي على فيدي بور فيغ نوتر اوبيراسيون. نورمالمون الكرسور خصو يتافيشا لي هنا يكلينيوطي هنا. il suffit انني ندير فاش غادي نفيدي لي زون دو تكست il suffit نقول ليه txt nombre 1 point focus. focus ça veut dire focaliser بمعنى يركز ليا على ديك زون دو تكست. كوم سا باغ اكزومبل انا فاتني 27 une fois نبرك على فيدي الكرسور تيكلينيوطي. سي بون فيرمي نديرها تري سامبل. ça veut dire quoi une fois نكليكي على فيرمي تفرما ليا هاد الفورميلير sans un message de confirmation. بمعنى فاش نكليكي عليه بلا ما يقول لي فوليفو فريمون فيرمي وي ولا نو. دونك هادي غنخليها لابليكاسيون الجايه. بون دوكو نورمالمون نعطيكم ان بتي بروغرام comment les choses ça se passe. des TP1 TP2 غادي يكون convertisseur نورمالمون يا اما ديال الثلث الصغير هاي ou bien غادي يكون convertisseur ديال دوفيس ديال العمولات. ابري TP نورمالمون الثالث غادي يكون كالكولي لي فري ديال لا CNSS ou bien لي فري ديال شنو سميتو بالنسبه لدوك الناس اللي تيكون عندهم واش عندهم باغ اكزومبل نورمالمون الحق في انهم ياخذوا دي مشات ليا شنو سميتها ياخذوا تنتفكرها. المهم غادي يكون عنده علاقه بالنسبه للكالكولي واش دي بيرسون لو دروا باغ اكزومبل دافوار مثلا يتخلصوا على ولادهم ولا لا اكسيتيرا اكسيتيرا. المهم تنحط لي نونسي راه ديجا واجد غادي نبارطاجيه معكم وغادي نشرحو مزيان. غادي نجي نورمالمون البوطون فيرمي tout simplement this.close. this هنا تتعود على من؟ تتعود على لا كلاس. صافي دير كوا لا كلاس يعني الفورميلار. من بعد في لورينتا اوبجي غادي نفهمو البرانسيب ديال لي كلاس. صافي دير كوا لي كلاس ياك. صافي دير كوا هاد لي باكيج هاد لي باكيج نورمالمون اوتوماتيكمون راه جايين منين؟ من الفريم ورك اللي كنت ديجا هضرت عليه في الفيديو الاولاني. بون بور تيستي نوتر كود جو كليك سور ديماري. نورمالمون اون فوا نكليكي على فيرمي اوتوماتيكمون الفورميلير سي فيرم. بون غنوقف الفيديو غنصيفط لكم هاد الانترفاس ياك. نتوما تعطيوني لو كود ديال هاد لي بوطون هادو ملتيبليكاسيون سوستراكسيون لا ديفيزيون. اوكي سوستراكسيون لا ديفيزيون سي بون. زي واحد الكيستيونير غادي تجاوبوا ليه كي سي ام كيستيون شوا ملتيبل. ميرسي.